يمسحهم كلهم ويجيب لي نفس المساحة الكلية لأكتر من حاجة يعني. بحط هنا المساحة بتاعته، 80/60 بيكون 20 سنتي، 0.2 ضرب 90 هتبقى 90 سنتي من 60 سنتي هيكون 30 سنتي، هو 3/10 متر. هجيبها من المساحة بتاعتها من البلان TAR 15 متر. خدها كوبي، اروح على الملف بتاعي اعمل لها بيست. هنا دور ايه الحسابات بتاعت الفوليوم، هتساوي ده في ده عشان اجيب الفوليوم بتاع اللي عندي. هاجي هنا عشان ما اطلبش هعمل توتال اريا، توتال فوليوم، الحجم الكلي للعناصر اللي عندي. اخليها هنا بقى في مكان تاني علشان ميحصلش. يبقى عندي الرافت للمنشأ 523 متر. اخده كوبي، اروح هنا بيست. هضيف هنا برضو خانة تانية المفروض بضيفها، يبقى رافت خدها غبي فور فينس فاونديشن عشان التسليح وسعرها يكون مختلف. كم بقى يكون الفينس TAR مساحة 27 متر. السمكها كام؟ نخش على البلان كده هنشوف السمك كام. سمكها 35 سنتي، 0.35. الفوليوم كالعادة بنتأكد من المعادلة، دبل كليك على الخانة نفسها، طلع C في B 0.21. حلو. اخد الكمية دي واروح على الشيت نفسه اعمل لها بيست. اخد دي قوي مكعب. نيجي للخرسانة المسلحة للأعمدة. قبل ما نروح للخرسانة المسلحة للأعمدة احنا كنا قلنا عندي حفر. جميل. انا عندي منسوب الرفت ومنسوب منسوب الرفت ومنسوب اللبشة. بطرح منهم
الاتنين مع بعض، فعشان اجيب منسوب الباك فيل. انا عندي احلال 50 سنتي تحت اللبشة، وقلنا العمق الكل متر ونص، فمتر ونص من 50. نجيب الآلة الحاسبة اهي، كالكوليتور. عندي متر ونص، هطرح منهم 50 سنتي الإحلال، هطرح منهم 60 سنتي الخرسانة المسلحة، تساوي ب40 سنتي، باقي من 40 سنتي. هضرب 40 سنتي ده، هضرب 40 سنتي في كام مساحة الحفر الفيلا اللي احنا حفرناها، هجيب منه ايه الباك فيل. اخدها كوبي دي، هاجي هنا لايه، ده مش عايزينه، الباك فيل. احنا كانت المساحة كلها كام؟ احنا الحفر كانت كلها هي دي. اخد المعادلة كاملة، احطها هنا، هضرب ده 40 سنتي، 0.4. يبقى عندي الحفر الردم كام؟ ده الباك فيل ماتيريال كده. حصرنا أعمال الخرسانة المسلحة للفاونديشن والباك فيل. نيجي هنا للخرسانة المسلحة للأعمدة. إن شاء الله ورح لكم طريقة سريعة جدا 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 لحساب الخرسانة المسلحة للأعمدة. نيجي البلان بتاعنا، أروح هنا على إيه، الدور يون، الجراوند فلور. منسوب الجراوند فلور كام؟ اكسبلود الأول الحاجة بتاعتنا، جراوند فلور. هعمل ليه ايزو للأعمدة بتاعتنا، ادي الأعمدة بتاعتنا، هعمل TAR، فلنا كل الأعمدة، عملنا انتر. المساحة الإجمالية لقطاعات الأعمدة 11 متر و8. اخدها كوبي، اروح على الملف بتاعي، اعمل كولن المساحة بتاعتي كام، ارتفاع العمود كام، دي اون، ناقص 10. ده المنسوب الجراوند فلور. وعندي منسوب البيزمنت كام، منسوب البيزمنت هنا مش واضح، بس هو ناقص 23. ده الجراوند فلور، 335 5 3 35
ناقص 10 سنتي، لا ناقص 35 ناقص 10 سنتي، 45. ده منسوب الرافت من تحت، وعندي منسوب بوينت 1 منسوب الجراوند فلور، يبقى هنطرح من دي بوينت 1، يبقى زائد بوينت 1 عشان إشارة سالب في سالب بموجب، بوينت 1 ب335. بارتفاع أول دور 335 تساوي ده في ده. عندي بيزمنت فلور، بس في نقطة، أنا عندي الثيكنس أو سماكة البلاط